حزام رينو ميجان. الحزام زي ما انتم شايفين ميجان 2018 طبعا. شوف البلاستيك هذا فيه مسمار هنا لازم تفكه. بعد الفك في سويتش في الداخل بالمفك العادي، تحرك السويتش ويطلع معك الحزام. بعد ما فكينا الغطايا، البلاستيك هذا لازم تدفه للداخل، والحديدة هذه تلفها على هذه الجهة، وبعد يفك القفل حق الحديدة هذه اللي ماسكة حزام الأمان، وتطلع البلاستيك لبرا وتنفصل هذه عن هذه، تصير مفصولة. البلاستيك هذا أحرك البلاستيك هذا للداخل، وبعدها الحديدة هذه أدفها هنا. الحديدة هذه تندف هنا. هذا القفل اللي ماسك الواير حق الحزام. لفينا الحديدة هذه، وبعدها تفك لسان القفل ويطلع ويتفك الحزام نصين. بعد ما لفيت الحديدة هذه كيف يطلع الحزام زي اللسان القفل زي ما انتم شايفين. والتركيب سهل، مجرد ما تركبه هو يقفل من لحاله. ليش فكيت الأحزمة؟ عشان أبغى نجد المقاعد مقطعة. هذا الحزام بعد يتفك، باقي الحزام راكب. الحزام يتفك جزئين.